اهلا اهلا الاخوات، كي دايرين؟ بخير؟ كي دايرين مع الصحه؟ اليوم جبت لكم واحد الفيديو زوين كيخص بالحجبان. الدريات اللي عندها الحجبان خفاف وكتبغي تصبغهم بزاف، جبت لك اختي الحرقوس، الحرقوس الصحراوي. هادشي ديال الصحراء راه زوين البنات. الحرقوس الصحراوي هذا marron، هذا عفوا هذا marron، هذا كحل، هذا marron وهذا كحل. كديريه كتراسي به الحجبان ديالك وكتخليه ساعتين 3 سوايع، كيعطيك marron واعر وكيقوي لك الحجبان وزوين. واللي بغاتو البنات راه متوفر عندي، تواصل معايا راه يوصلها فين ما كان. اي حاجة كنشاركها معكم، راني كنصاوب داكشي بايدي وكنبيعو الحمد لله. اللي دات من عندي هذا الحرقوس راه كتشكرني عليه، كيقوي الحجبان، كيعطيك لون واعر، كتاخدي la forme اللي بغيتي. انا غادي نشارك معكم الطريقة قدامكم اخواتاتي. شوفوا هانتوما حجباني دابا naturel، انا غندير معكم الحرقوس وتشوفوا. المهم خواتاتي، انا حيدت الاضاءة باش يبان لكم الحاجب مزيان. هو راه فيه غير شويه، هانتوما كتراسيو الفورمة اللي بغيتو. الحرقوس زوين اخواتاتي، كيخلي لك الحجبان زوينين. هانتوما كتراسيو الفورمة اللي بغيتو وكيكون حداكم ال coton-tige وكتبداو كتقادو على حساب الشكل اللي بغيتو. ما حدكم نتوما كتصاوبوا وانتوما كتمسحوا، كتقادوا الفورمة اللي بغيتو. يعني واخا ما تكونيش كتصاوبي حجبانك ماشي مشكل، كيكون الزغب شهاب وكتبغي تصبغي يوميا، عليك اختي بالحرقوس. فن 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 الحرقوس البنات، الا جربتيه راه غداومي عليه. هانتي عرفتي هو القريعه راه كيكون فيه غير شوية، صافي كتاخدي la forme اللي بغيتي نتي، رقيقه غليظة اللي بغيتي، ساهل دغيا كيمشي معاك. كتخليوه من ساعتين حتى ل4 سوايع. الا بغيتيهم ناصحين marron ناصح تقدري تخليهم حتى 5 سوايع 6 سوايع، ماشي مشكل. هو غير اعشاب كيعطيك اللون ديال الصباغه تماما، وكيبقى البنات 15 يوم تبارك الله والحجبان زوينين. انا راه غادي نخليه ساعتين، بغيت غير marron خفيف. وغادي هانتوما البنات ها هما دابا درت الحرقوس لهذا، نكمل الحاجب ونرجع معكم. المهم خواتاتي، انا دابا درت الحرقوس الحجباني بجوجهم. هو هذا الحرقوس الريحة ديالو ريحه الاعشاب، الاعشاب كيكونوا محروقين وداكشي كيقوي الحجبان، كيعطيك l'effet naturel. راه ما كيبقاوش بحال هكا البنات، ما تخلعوش، غادي تمسحوا غيوليو marron طبيعي. تقدري ديريهم واخا ما تحيديهمش، يعني ديريهم غير على الزغب ديال شعرك الا كان تعمري الفراغات بهم، تخليه من ساعتين حتى 3 سوايع. وغنرجع معكم اخواتاتي نشوفوا النتيجة النهائية ديال الحرقوس. المهم الاخوات، بما نشوفوا نمسحهم، ها هو راه متوفر عندي. اللي بغات الحرقوس مرحبا، على ضمانتي حاجة مزيانه، يكرموا الحجبان. ورجع مع الحبابات ديالي، مرحبا والف مرحبا. المهم بعد ما دازت ساعة ديال المكانه، شي ساعة ونص بحال هكاك، انا غنمسحهم قدامكم وغتشوفوا كيفاش كيطلعوا. الحرقوس زوين، كيعطي اللوين marron naturel، ما كيبانوش معيقين. هانتوما انا مسحت قدامكم، راه ما كيبقاوش بحال هكاك وكيعطيوك لوين طبيعي وكيعمروا الحجبان. هانتوما ولا خليتوهم كتر، الا خليتوهم واحد 4 سوايع كيعطيو كتر. شوفوا شوفوا كي كيطلعوا البنات، كيطلعوا غزالين. هانتوما صافي، شوفوا بحال اللي دايرة الصباغه تماما. الحرقوس رائع، وهذا عندي حرقوس d'origine خواتاتي. غنمسح هذا ونرجع معاكم. المهم غنمسح، شوفوا الفرق بين واضح. ايوا الخواتات هذه هي النتيجه، شوفوا تبارك الله ما شاء الله راه كيجيو naturel البنات. ها هو الحرقوس متوفر عندي، ال marron عندي، اللون ال marron، اللون الاسود. وإلا خليتهم اكثر من هكا، الا بتو بهم كاع كيزيدوا يعطوك marron ناصح. المهم حجبانك ما كيطيحوش، الفراغات كيعمروا، وهذه هي النتيجة النهائية. واللي بغاتو مرحبا، الثمن ديالو رخيص بزاف وكيبقى لك مده. مرحبا والف مرحبا، نتمنى نكون كنفيدكم خواتاتي. والحرقوس راه شي حاجة زوينة وكيعمر الحجبان ماشي بحال الصباغه. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. مرحبا والف مرحبا. Naturel. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.